السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. هاي اليفه هاي؟ هاي والله اليفه، بس القفص مو مالها. شلون سعر هاي؟ 50 هاي. هاي ب 50,000. اليفه شوية متغير عليها القفص، مو مالتها. مو مالتها. وهاي هم 50؟ هم 50. هاي ايضا ب 50,000. هاي المينا هاي ب 50,000 وهاي ب 50,000. ربي يرزقك الغالي. الغالي ابو حسين متابعنا الطيب. على 25؟ على 25. الواحد على 25. هاي اخواننا الاعزاء الموسم مالتهن شارف على الانتهاء. اي واحد يعجبكم سعره 25,000. يم اخوكم ابو حسين يبيع بلابل بسوق مريدي، تعالوا له ما يقصر وياكم. هذا سعره 25,000. متعلم على صاحبه، ربي يرزقك حبيبي. يا حبيب قلبي. هذا اللي 10 هاي 40. ومنا وهيك انت ان شاء الله الموسم مالتهم بعد انتهى الموسم مال بلابل اخواننا الاعزاء. بس بالصيف. ربي يرزقك حبيبي. بعد روحي. هاي ب 35 وهذا ب 25 بلبل. ربي يرزقك حبيبي. بعد روحي. مع السلامة. هذا بلبل اليف سعره 50,000 هو القفص، ويدللون عشاق البلابل. سعره 50,000 هو القفص، بلبل اليف. شلون سعره هذا اخوي؟ 50. هذا ب 50,000 بلبل طفرة اليف حلو مثل ما تشاهدون، بلبل طفرة وبمجال 50,000 وبمجال. ربي يرزقك الغالي. شلون سعره هذا؟ 150 هذا. 150. هو دجاجته؟ لا دجاجته هاي واحد، هاي امه. هاي بيش هاي؟ تركي هاي ب 40. هاي ب 40 الدجاجة، وهذا الديك 150. عمره سنة هذا. تركي رزق قوي، خوش ديك، العمر سنة مثل ما تشاهدون. هذا الناب مالته. هسه لو واحد ديك بعمره كان نزلته. لا بدون مبين. خدمتك حبيبي. هذا نهايته 150؟ لا بمجال. 150,000 وبمجال. وهاي نهايتها ايش قد؟ هاي نهايتها 35. هاي 35 قفل. تركيه هاي اصلية. دجاجه تركيه هراتيه. هذني ب 50,000 الاسبانيات. ديك دجاجه ب 50,000. وهذا اسبانيات. وهذا ب 20؟ اسباني. وهذا ب 20,000 مخلف اسباني. هذا ب 20 وذني ب 50. الله يوفقك. ربي يحب. هاي على ايش قد حبيبي ذني؟ ربع الواحد. واحد على ربع، 4,000. هاي الافراخ مال مصلحة. واحد بربع، 4,000. والسمان؟ 2.5. السمان الزوج ب5، الوحدة ب2.5. هاي السمان الزوج على 5، الوحدة ب2.5. وهنا 4,000. 4,000. الواحد على ربع. مالات ابو مجيد ذني. ربي يرزقكم. الله والديك. حج الله يساعدك. شلون الصحة؟ الله يحفظكم. هنا الزوج ب5 وهنا 4,000. هاي الافراخ مال مصلحة. هاي بيش هي وفراخها حبيبي هاي؟ هاي ب 20,000 هي وفراخها. وراها 3 افراخ عربيات. هاي الفراخ على ايش قد ذني؟ زوج على 3 هاي الافراخ. وحتى على 2.5 درهم. افراخ عراقي. وهذن البشات. البشه سعرها 2000. والافراخ الزوج ب3 ويرهم على 2.5. يا بتريدون دجاج عربي هراتي شو تريدون موجود. يم اخوكم عقيل. عيني على ايش قد العربيات؟ على 10 ليش مع دجاج؟ زوج على 20؟ على 10 ايه. زوج على 20. زوج ب 20. شوف دجاج كله نظيف. شوفنا ديك دجاجه حلوات عاشتيده. نظيف. اي هذا ديك برقيبه عاشتيده. هذا ديك برقيبه زوج على 20 تركب 10. هاي القبش هاي بيش هاي القبش؟ هم ب 10 وياهم. قبش ب 10. نثيه حلوة، نثيه مو فحلها. شوفها. ربي يرزقك. والله والديك. عيني وهاي الهراتيات المخاليف الكبار. الزوج ب 20. زوج على 20 ذن المخاليف، وهذا الديك الكبير. هذا ب 20. جيب لنا اياه هذا خلينا نشوفه بلا زحمة عليك. يم اخوكم عقيل البهادلي، هذا ب 20,000. ربي يرزقك ونعيما عمي. الله والديك. وهاي المخاليف الزوج على 20. عاش ايدك، جيبه هذا، جيبه. شلون سعره هذا؟ هذا 35. هذا 35، بعده مخلف صغير. 7 عمره. بعده مخلف صغير هذا. 7 اشهر عمرها. عمره 7 اشهر. ليش نظيف وصح، حتى بسامي ما بي. ربي يرزقك. هذني شنو عندك مازين ذني فوق؟ اي شوفنا اياهن تعال. بعدهن صغار ذني؟ صغار. بعدهن صغار مازين، على راحتك على راحتك عقيل. هذا ديك دجاجه ذني. ب 30,000. هذني ب 30,000 كوجن. الشرايط 25. وبيهم مجال حتى ب 25 يا رحمن. الله يوديك. ربي يرزقك الغالي. الله يوديك. دجاج كله نظيف وصح. عين هاي على ايش قد هاي؟ القبشه ب 12. القبشه ب 12 بيضة؟ نثيه بياضه. اي نحسبها هم ب 10 المواطنين الطيبين. ب 10 نهايتها، وهذني؟ الديوج هذه الوسطانيات على 8. اي. والدجاج البياض على 10. دجاجات العربيات اليوم على 10. دجاج على 10. على 10 نظيفات. وهاي الديوج المخاليف على 8. على 8. والكبار؟ الكبار والله اليوم ما عندي كبار. هذا بيش هذا اللي مضرب هراتي؟ هذا ب 15. ب 15 هذا مضرب هراتي ب 15 نهايته ب 12. دجاجات كلهن بياضات. دجاج بياض. الوحدة على 10. الوان حلوة. الديك على 8، بعدهم مخاليف، والدجاجات على 10 بياضات. وهنا عنده هاي الفسيفس بيش هذا؟ هذا ب 60. هذا ب 60,000. وزنه 8 الا ربع. يوزن 8 كيلوات. وهذن البطاط، البطاط على 30، وهذن الكوبرا. الكوبرا انا زوج ب 50 مخاليف. كوبرا ب 50 مخاليف. وهذني ب 30 ذني؟ العاديات على 30. العاديات على 30. وهاي الكوبرا ذني المخاليف ب 50. كوبرا بالغالي. الفسيفس بس خلينا نشوفه زين حيدر بلا زحمة عليك. على راحتك حيدر. نهايته 60 هذا حيدر؟ اللهم صل على محمد. نهايته 60؟ ايه ما شاء الله، نهايته 60. فسيفس خشن ووزن ثقيل. وزن شوكي حلو. ولونه كلش حلو، نزله عاش ايدك. جبنا فزوج بطات حلوات ب 30 ذني. هذا العراقي الوز او البط العراقي على 30. ربي يرزقك حيدر حبيبي. تريدون عنده دجاج بط. جيب لنا عيني، جيب لنا ذني الشعر خلينا نشوفهن. حج الله يساعدك. هلا بالطيبين. بيت زوجهن ذني؟ زوجهن 50. دجاجه بياضه؟ دجاجه اول بياضه. دجاجه على مبياض ب 40,000 ذني، ديك دجاجه شعر 5 صابع يم حيدر البيضاني. يا هلا كثير الهلا بهم. اخونا الغالي ومتابعنا ربي يحفظه هذا الحلال. عيني هاي القبش على ايش قد؟ زوج ب 20. زوج والعربيات؟ العربيات كل من سعرها، هاي ب 10. عندنا ديك ب 15 كهراتي، هاي وفراخها مصرية. بشه مصرية هي وفراخها 35. 35 هي وفراخها، وراها 6. البش زوج ب 15. البش هذا الخضيري على 15، والذني المخاليف الوزات هذا هم ب 15. الوزات هنا المخاليف على 15 والبشات على 15. ربي يرزقك. وهاي الافراخ هذني 3 ب 5، زوج ب 4. زوج على 4، 3 كتاكيت ب 5 اليوم. ربي يرزقكم غوالي. لا مخدوم العفو. هذا السمان الزوج 3. وين السمان؟ هاي السمان الزوج على 3 المخاليف. يعني هاي الوزات على ايش قد اليوم؟ هذا بط حايل خشن. اي مايات كبار؟ مايات كبار، ما ذبح 4 كيلوات. اي مال جنة كله حايل. الوزن 4 كيلوات. 4 كيلوات. اي زوج مال يبيع 35 نهايته 25. قفل على 25. هم عارضين اول حكاية على 35. والبشاب ذني؟ بشاب زوج ب 12. بشاب ذني زوج 12. وهذني اول عمله على 35 نهايته على 25. الوزن مالتها 4 كيلوات. وهاي الفسيفس؟ هاي الفسيفس 35 نهايته 25. هاي ب 25 الفسيفس، فحل بعده مخلف. بيض وز الكوبرا. بيش البيضة؟ ب 2000. وهذا العربي والبيش؟ 500. سعر البيضة مال البيش والعربي على 500 الوحدة، 2 ب1000، وهاي الوحدة على 2000. بيض البط مال الكوبرا. الاحمر على 7، ديوك على 15. ديوك على 15 خشنات، والدجاج الاحمر البياض على 7. هاي عندك كاركه. ليش هاي الكاركه؟ 25 كاركه هاي وبيها مجال. هذا هرات عندي 30. ليش هذا الهرات 30؟ هذا ب 30,000. والارانب؟ الارانب على 5، الواحد على 5. الهراتي هذا ب 30 والارانب على 5. هذا ديج كوجن ب 15. دجاجه هاي؟ دجاجات بعد. شلون سعرها هاي؟ هاي ب 20. هاي ب 20. هاي اختها؟ هاي هم اختها ب 20. على 20 دني. بعد المام على وجههم ابيض. وهاي البطاط. زوج على 35 بمجال مو؟ بمجال. وبمجال على 35 بمجال. بيد ذني الارانب؟ 20. هذني ب 20,000. ب 15,000 نهايتهن؟ نهايتهن ب 15. نثيه وفحل؟ نثيه وفحل ارانب. نهايتهن 15 ذني بدون قفاص. ذني زوج دماكش ب 20,000، والزبيريات الزوج على 15,000. دماكش على 20، ذني الزبيريات الزوج ب 15، ذني الهنداوي على 25. الهنداوي على 25 بمجال على 20 قفل على 20. هاي الهنداويات. ايش عندك ذني عرايس؟ عرايس بيض ذني زوج 30. هذني ب 30,000 عرايس بيض كلش حلوات. 3 ب 50,000 زوج كمرليات، وهاي شعلب اسود. ثلاثة 50,000 نهايتين؟ نهايتين 40,000 ثلاثتين. ربي يرزقك حبيبي، ممنون. تك على 3 نهايته بمجال. والله نهايته طفل على 3000، بهن زواجل بهن تور، حتى رزازي. رزازي هاي الحمراء. هاي تك على 3. حلال اخونا الطيب متابعنا. لا العفو حبيبي. هاي على ايش قد اللي عندك الارافل؟ الارافل ب 10 الزوج. وهاي الشامليه؟ هاي الشامليه ب5. وهذا؟ هذا ب4. ب4 الاحمر، الشامليه ب5 وذني ب10 الارافل. بيهم مجال. وبيهم مجال، مو اسعار نهائية. هنا تك على 3. شنو هاي البيدك؟ لا. بيش هاي؟ لا. هاي ب 3000. بعدها صغيرة مو؟ بعدها صغيرة. هاي ب4. سعرها 4000. ب 4000 هاي التار. هاي بدرنقه وهاي شعلب احمر. بيد ذني زوجهن؟ هذن ب6. هذن ب6، تك ب3. ربي يرزقك حبيبي. هذني زوج على 12,000 وهذني زوج على 10. تسعة ما قضاهم. بعد الولد ب10، يتغون 9 ما قضاهم. بعدين ب10. هاي الزرق على ايش قد؟ الزوج على 10. هنا الزوج على 12 حبيبي. شلون سعرها يا حبيبي؟ هاي ب 15,000. كثر هذول؟ باخذ لك والد. هاي على ايش قد حبيبي؟ بس الطيور اسعارهن على ايش قد؟ اي زوج ب 8. زوج على 8. ربي يرزقك حبيبي. حبيبي غالي. تك على 4، زوج ب 8. لان الزوج على 4000 الزواجل. تك على 2000، الزوج ب 4. ما تنشر على اليوتيوب خالي؟ اي قناة محمد تيفي. 3 ب 20,000. الافريقيات على 40. الافريقيات على 40؟ لان 35 المفوطات على 35، الافريقيات ب 40. وهاي شلون سعره هذا؟ هذا ب 10 هذا، وهذا؟ هذا ب5. هذا ب5 وهذا ب 10 والافريقيات ب 40، ذني المفوطات ب 35، ذني 3 ب 20؟ 3 ب 20,000. ذني زوج بيش؟ ذني على 20. زوج على 20 ذني هنداويات. وهاي العنبريه ب 10 طير. هاي عنبر سرة طيره وياهن ب 10؟ هاي على ايش قد هنا عندك؟ هاي زوج 10. زوج على 10، تك ب5. وهذني؟ هاي مسافة زوج ب8، وهذا الاسبان بواحدة ب10. اي اي. وهذا الزبيري؟ هذا الزبيري 5. زبيري ب5، المسافي ب8، وهذا الاسباني واحدة ب10. وهنا زوج على 10 تور. ذني حبيب. هذني الرمانيات 25، هذني على 20. هذني ب 25؟ ايه. والرخوته؟ على 15. هاي الرخوته على 15، وذني على 25 رمانيات. ذني الرعاشات على 10. هذني زوجهن ب 10؟ تك على 10 ذني رعاشات البزارق. الرمانيات ب 25 والرخوته على 15 زوج. ذني حبيب بصراويات ذني؟ زوج 10. إيه. بصراويات الزوج على 10. هذا نفس السعر؟ نفس السعر. زوج على 10. هاي البصراوي ومسافي، بهم مسكي وبهم بصراوي، اي زوج على 10. اخونا الطيب سوينا زحمة عليك. تفاح هذا عندك على ايش قد؟ زوج 20. هاي زوج على 20,000. حمام النفاخ. هاي ب5. هاي 5. وذني الهولنديات ببيش؟ الهولنديات 15. الهولنديات ب 15,000. وهذا الافريقي؟ هاي 15. الافريقي ب 15. طيره افريقية ب 15، والهولنديات ب 15، وهاي ب5 التاره. وهذني؟ هذني زوجهن 25، وهذا وحده ب10، رماني وحده ب10، وذني زوجهن 25. ربي يرزقكم. هذني طواير شكريات الوحدة على 15,000. زوجهن ب 30. بيش زوج؟ على 15. عدا الرصاصيه، بيش الرصاصيه؟ الرصاصيه وحدها ب 30. شكري برصاصي لبخ هاي يسموها. وهذني زوج على 15 مو؟ ذني الزوج على 15 بين مجال. ذني الغنادير غنادير ب 35. والفناجز الخشنات جامبو على 20، والعاديات على 8. عين هاي هاجرمو 60، والزوج ب 80 الهاجرمو. بيش؟ وين مجال؟ الانصاصه 65 بهم مجال. هاي الكوكتيل هذا ب 35 اليف. كوكتيل اليف ب 35. ربي يرزقكم. حج الله يساعدك. زوج على ايش قد؟ الله يحفظك. 7 على 8. زوج على 8 بمجال نهايته على 8000 نهايته هاي الزوج. فناجز عاديات. وهاي الحمام الملكي 35. زوج على 35 حمام ملكي. هذا طير الحب ببيش؟ 15. طير الحب 15 وحده، والحمام الملكي زوج على 35. هذا الكوكتيلات زوج 50 كوكتيل. وطيور الحب ذن انجليزيات وياهن زوج على شقد؟ زوج على 50. هاي مينا صغيرة الزوج على 50، الوحدة على 25. مينا صغيرة. سعر الوحدة 25,000، الزوج 50. تعجب بلابل صغار ما عندك. ما اشتغل. ربي يرزقكم ويكفيكم شر بني ادم ان شاء الله. الله يجزاك. حمام الملكي الرصاصي الزوج على 35,000. والاحمر على 75,000. هنا الزوج على 75,000 وهنا على 35,000. هذا النيت الزوج المشجرات 250,000 البيهن ابيض. المشجرات 250 والحمر زوج على 75 وهنا على 35 الرصاصيات. هاي الحمام الملكي 25,000 ذني عرايس، زوجهم 25,000. وهذني الزواجل ب 50,000. هذني ب 50، هذني ب 25. 35 هذا؟ هذا سعره 35,000. أليف كلش حلو. يما اخوكم الطيب منور. ورد حبيبي انت. هذني ب 80,000 هن والخانه مالتهن. شكري برصاصي. هن وخانتهن ب 80,000. طيره صح المزاوي. هذني بيش؟ 200. هذني ريمبو 200,000. هن والخانه مالتهن؟ هن وخانتهن 200,000. ريمبو. هاي هي والقفص مالتها ب 50,000. كلش حلوة واليفه. كوكتيل نثيه. صديقي نهايتها 50، نهايتها 50,000. هاي الغنادير بسوق مريدي، اخواننا الطيبين تعالوا لهم ما يقصرون وياكم. زوج على 45,000 وبهم مجال يستاهلون وياكم. وهاي طيور الحب الزوج على 15,000. والجاوه جاوه ذني ب 30 نثيه وفحل. ربي يرزقكم. وهاي الحمام الملكي 35، رصاصي ملكي على 35. همايات هذني نثيه وفحل اوروبيات. بيت ذني هذني ب 35. واذا هن والخانه؟ هن والخانه يصيرون ب 50. اذا هن والخانه ب 50 وحدهن ب 35. نثيه وفحل اوروبيات طيور حب. زوج على 8، زوج على 8 بمجال ربي يرزقك. وعنده وجبة جايته بعد الوان حلوة. زوج على 8، مايات كبار. زوج على 8000. هاي الفناجز. وهاي الاسماك الجميلة محل تحرير. عيني هذا التيترا والمولي هذا على شقد؟ زوج على 4 هنا مايات. وهاي ال fighter الواحد على 4000. ال fighter بيه المشرشب وبيه العادي. وهاي هنا عنده انواع الاسماك الجميلة بالاحواض، مستلزمات الاحواض، طعام الاسماك، حتى احواض اذا تريدون عنده موجود. تحرير هذا الزوج على شقد؟ زوج على 4 ذني gold fish. وهذا حبيب نفس السعر ايضا على 4000. هذا الكوي زوج على 3 ذني كوي. حبيب هذا ال molly، ال molly ب2000. زوج على 2000 ذني ال molly. وهذا ال tetra زوج على 3 tetra. هنا عنده copy وعنده molly بالون. على شقد ال molly؟ كله على 4. على 4. وال copy هم ب4؟ 4. ال copy على 4 وال molly على 4. وهذا القرش؟ زوج 10؟ زوج على 10 هذا القرش. وهذا ال gold المايات زوج على 12,000. gold fish امايات. هذا القرش الفرعوني زوج على 25,000. قرش فرعوني وحشي. هذا الاوسكار على ايش قد؟ زوج على 15 اوسكار. اسماك الجولي على 4000 زوج 4. هذا على 12. gold fish دير رباعي على 12000. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.